الحكومة كومة مليارات صرفت للرصيف حتى شكل الشارع يبين لطيف، ويفترض انه المواطن ينبني لان هو الراح يدوس على الرصيف، واحنا عندنا الحالة صارت بالعكس، صار ينداس المواطن والوضع اصبح مخيف. الرصيف اصبح مواطن والمواطن للاسف صاير رصيف. شلون احامي حقوق غيري وحقي يتفرهد امامي؟ انا مو حامي على روحي، شلون اصير انا محامي؟ يا كروش السلطة قوموا ويا جياع الشعب نامي، تبا الكل القريته ويحيى قانون الحرامي. العدالة اللي عندنا سكرت وصلت لحد الثماله، وشرقت كل القريته ببطن سلات الزباله. من شفت انا الحرامي يعلم القاضي العداله. الله الله.